السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا مره اخرى في فيديو اخر من سلسله ديال الفيديوهات اللي كنطرحوها في قناه كراسه بويما. القناه اللي متخصصه في الدروس الموجهه لستاجير ديال التكوين المهني ولا الطلبه اللي كيقراو في لافاك بالخصوص ليكونوميا، يعني التخصص ديال الاقتصاد. الوغ بالنسبه للموديول الجديد اللي غادي نطرحوه غادي يكون بخصوص لا جيستيون دي ريسورس هيومان. خلال هذا الفيديو هذا ان شاء الله بحول الله غادي نحاولوا اننا نطرحوا اول حاجه لو بلان ديال هاد الموديول لا جيستيون دي ريسورس هيومان ولا هاد لا ماتيير لا جيستيون دي ريسورس هيومان. كما كتعرفوا هاد الماتيير سي اون فونكسيون ان فيت اللي كتكون كاينه في الشركات، وهاد لا فونكسيون الدور ديالها يعني بحال الماركتين ولا بحال يعني واحد المجموعه ديال لي زوتر فونكسيون اللي كنعتبروهم دي فونكسيون ترانسفيرسال. شنو كنقصدوا بدي فونكسيون ترانسفيرسال؟ انهم كيقيسوا جميع لي فونكسيون اللي كاينين في الشركه. يعني مثلا الجيستيون دو ريسورس هيومان راها عندها علاقه مع لا برودكسيون، عندها علاقه مع الماركتين، عندها علاقه مع الكونتابيليتي، عندها علاقه مع اللوجيستيك، يعني عندها pratiquement la relation avec toutes les fonctions. À chaque fois on a besoin de quelqu'un, يعني là on a besoin de recruter quelqu'un. Donc automatiquement on fait appel au département de la gestion des ressources humaines. Donc c'est pour cette raison يعني هاد لا ماتيير ولا هاد لو موديول كيتقرا لان فينالمون كل ستاجير ولا كل ايتيديون يعني الهدف ديالهم بعد التكوين انه يلقى واحد العمل يا اما في قطاع خاص ولا في القطاع العام ولا يدير مشروع ديالو علاش لا. مي في جميع الحالات غادي يكون يعني عنده تواصل مع هاد يعني غادي يكون محتاج لي ريسورس هيومان باش انه يقدر يشتغل، ولا غادي يكون تواصل مع هاد لو ديبارتمون اذا خدم في القطاع الخاص ولا القطاع العام. دونك سي بور سيت ريزون يعني خصنا نعرفوا بلوز او موان شنو هي لا ديمارش ولا ديال هاد لا فونكسيون، شنو هما لي كومبوزون ديال هاد لا فونكسيون، لا ريزون ديتر دو سيت فونكسيون، لي توندونس اكطويل اللي كاينين او نيفو مونديال اي او نيفو ناسيونال. دونك هاد العناصر كامله غادي نحاولوا اننا نشوفوها من خلال هاد لو موديول ولا من خلال هاد لا ماتيير دونك دو لا جيستيون دي ريسورس هيومان. دونك ارتئينا اننا نقسموا هذا الموديول لواحد المجموعه ديال لي زاكس. دونك بروميير اكس اللي غادي نحاولوا اننا نشوفوه غادي يكون عباره على هاد لا بريزونطاسيون، لا اون بريزونطاسيون دو لا فونكسيون. شنو هي هاد لا فونكسيون دي ريسورس هيومان؟ دونك برومييرمون غادي نحاولوا اننا نلقاو لا اون ديفينيسيون باسكو هاد ديبارتمون هاد لا فونكسيون عندها اون ديفينيسيون. نهضروا شويه على un deuxième point اللي هو مهم بزاف اللي عنده علاقه بليفولوسيون دو لا فونكسيون، باسكو هاد لا فونكسيون كما ظهرت في الاول ظهرت سو فورم دو جيستيون دو بيرسونيل وبقات كتطور حتى وصلنا دابا كنهضروا على الماناجمنت دي ريسورس هيومان. دونك on est plus dans même dans la gestion des ressources humaines، ولكن بقات كتسمى جيستيون دي ريسورس هيومان. دونك دازت واحد المجموعه ديال المراحل، يعني خصنا نعرفوا هاد التطور بحال لي زوتر فونكسيون بحال الماركتين ولا بحال اللوجيستيك بدات بواحد الصوره معينه وبدات كتطور بشويه حتى رجعت بالصوره اللي هي فيه دابا. troisième point اللي غادي نحاولوا اننا نشوفوه في هذا البروميير اكس غادي يكون من خلاله غادي نشوفوا لي توندونس لورد دو لا فونكسيون. هاد لا فونكسيون كما ان يعني تطورت داخل الشركه فالدور ديالها مابقاش داك الدور اللي هو اوبيراسيونيل ولا تاكتيك، رجع لواحد الدور اللي هو استراتيجيك. يعني الشركه باغا تطور، باغا مثلا تزيد معمل جديد ولا باغا تزيد اون نوفيل لين دو برودكسيون، اوتوماتيكمون ديريكتور دي ريسورس هيومان ولا ديريكتريس دي ريسورس هيومان ولا الجيستيونير ديال لي ريسورس هيومان راه امبليكي par défaut. علاش؟ لان داك لا لين لا نوفيل لين دو برودكسيون ولا داك لا نوفيل يوزين اللي غادي تلونسا راه اوتوماتيكمون راه كاينين دي ريسورس هيومان اللي غادي نحتاجوهم بور فير فونكسيوني سيت نوفيل لين ولا سيت نوفيل يوزين. دونك هذا فيما يخص البروميير اكس اللي غادي نشوفوه جميع. لو دوزيام اكس اللي غادي نشوفوه جميع دونك غادي نشوفوا لو بروسيسوس دو ريكروتمون. Alors c'est tout à fait normal, c'est tout à fait normal. علاش؟ لأن أول علاقة كتبدا مع الشركة كتبدا يعني بين ان امبلويي ولا سالاريي مع الشركة كتبدا اترافير هاد لو بروسيسوس دو ريكروتمون. يعني وهاد البروسيسوس دو ريكروتمون راه سي اون ديمارش. هاد لا ديمارش اللي كتبدا يعني بديتيكسيون دو بوزوان وكتنتهي بالانتيغراسيون.
دونك هنا غادي نشوفوا لا ديمارش كامله ديال الريكروتمون يعني من ديتيكسيون كيما ديتيكسيون دو بوزوان وندوزو على المراحل كامل حتى نوصلوا للانتيغراسيون اللي عندنا فينالمون يفو ريوسير لو ريكروتمون يعني راه موفي ريكروتمون راه بحال موفي انفستيسمون. Deuxième point اللي غادي نحاولوا اننا نركزوا عليه في الدوزيام اكس كون ابل l'attraction de la compétence. كما كتعرفوا يعني ديجا شفنا هذه المساله هذه في الماركتينغ استراتيجيك وكتشاف كذلك في لي ماتيير ولا لا ماتيير دو لا استراتيجي ان حاليا parmi les stratégies de ولا يعني parmi les sources de l'avantage concurrentiel عندنا هاد لا نوسيون دو لا كومبيتونس الكفاءات. يعني بعض المرات كاينين بعض الميادين الكفاءات هما اللي كيخلقوا الاختلاف في ذاك المجال ديال التنافس بين الشركات بحال مثلا المعلوميات راه الكفاءات هما اللي كيخلفوا اللي كيخلقوا الاختلاف. اذا ما كانوش عندنا يعني كانوش عندنا كفاءات داخل الشركه اللي غادي يخرجوا لنا منتوجات جداد واللي غادي يكونوا برو اكتيف بارابور او مارشي دونك اوتوماتيكمون داك الشركه راه قايله للفشل. Troisièmement, retenir la compétence. Donc, أنا ماشي غير السؤال أننا كيفاش نديروا l'attraction de la compétence ونجيبوا الناس اللي هما compétents يشتغلوا معنا كيفاش نبقاو محافظين على داك لا كومبيتونس داخل الشركه. يعني شنو هما لي بوليتيك اللي ممكن اننا ننهجوهم بور فريمون موتيفي ولا بور ساتيسفير داك لا كومبيتونس باش تبقى داخل داك المجال ولا داخل الشركه لان فينالمون هاد لا كومبيتونس راه لي كونكورون غادي يحاولوا ما امكن انهم يعني اتيريو هاد لا كومبيتونس باش تمشي عندهم. دونك هذا فيما يخص لو دوزيام اكس يعني اللي غادي نشوفوا من خلاله لو بروسيسوس دو ريكروتمون. Troisième axe اللي غادي نشوفوه جميع دونك من بعد ما غادي نشوفوا هذا البروسيسوس دو ريكروتمون غادي ندوزو سكون ابل ليفالواسيون التقييم. دونك في الشركات الكبرى يعني رجعت عاده ان سنويا كيداروا دي زونتروتيان ديفالواسيون وفي هاد لي زونتروتيان ديفالواسيون راه يعني كنتلاقاو بلي سالاري ولا بلي كادر ولا بلي كولابوراتور وكنحاولوا اننا نتناقشوا معهم نسطروا معهم الاهداف ديال العام القادم. علاش؟ لان هنايا الفكره كامله علاش دايره بان اذا كانوا لي زوبجيكتيف ديال الشركه متماشيين مع لي زوبجيكتيف ديال لي كومبيتون ولا ديال لي سالاري ولا ديال لي كولابوراتور فاوتوماتيكمون هنايا الامور غادي تمشي مزيان. كما كيقول المثل سيمي سو ني بوين سو روغاردي لي يو دون لي يو مي روغاردي اونسومبل دون لا ميم ديريكسيون. دونك هذا بالضبط يعني اللي كنحاولوا اننا نركزوا عليه في هاد l'évaluation. La première chose اللي غادي نشوفوها في l'évaluation les composantes d'un processus d'évaluation. يعني l'évaluation c'est un processus كتبدا من préparation ديال les entretiens d'évaluation حتى النهايه ديال هذا لو بروسيسوس غادي نشوفوا المراحل ديالها كامله. من بعد غادي نشوفوا الدوزيام بوين غادي نحاولوا نركزوا على les différents types d'évaluation وفينالمون لي ديفيكولتي دو ليفالواسيون لان هاد ليفالواسيون كطرح واحد المجموعه ديال المشاكل اذا ما تسيرتش بواحد الطريقه اللي هي عقلانيه ولا بواحد الطريقه اللي هي منظمه غادي تطرح مشاكل وتقدر تسبب لنا في نزاعات دي كونفلي دانتيغي داخل الشركه وميم دي ديبار دو كومبيتون دي جون كي سون كومبيتون. دونك هذا فيما يخص لو تروازيام اكس. لو كاتريام اكس اللي غادي نشتغلوا عليه دونك غادي يكون لا ريمونيراسيون. ملي كنقولوا هنا لا ريمونيراسيون يعني فينالمون شفنا سي تو افي لوجيك دونك شفنا لو ريكروتمون شفنا لو بوين دو ليفالواسيون دابا داك لا كونتر بارتي علاش كنشتغلوا داخل الشركه فينالمون بور افوار ان سالير. دونك داك لا كونتر بارتي كومون اون فا ليفالوي كيفاش غادي نديروا لا داك التقييم ديالها. دونك هنا كنهضروا على هاد لا ريمونيراسيون كوم ايتون اون بوليتيك اللي عندها دي كونترانت وعندها دي زوبجيكتيف. دونك غادي نشوفوا لي كونترانت دو لا ريمونيراسيون اللي هما بيان ايفيدامون ملي كنقولوا كونترانت دو لا ريمونيراسيون مرتبطين بالخلق ديال القيمه المضافه داخل الشركه وبداك يعني وكيفاش داك القيمه المضافه غادي نقسموها اونتر لي ديفيرون سالاريي ولا لي ديفيرون انترفينون اللي كيخلقوا داك القيمه المضافه وخلاص لي زوبجيكتيف دو لا ريمونيراسيون غادي نحاولوا اننا نديطاييهم ensemble. Deuxième point اللي غادي نشوفوا لي سيستيم دو ريمونيراسيون يعني غادي نحاولوا نشوفوا بان كاينين واحد المجموعه ديال لي سيستيم يمكن اننا نادوبتيهم بور ريمونيري بحال هنايا مثلا اكزامبل فيكس فاريابل ولا فيكس توتالمون فيكس ولا اون بارتي فيكس اون غروند بارتي فاريابل. دونك هنا كنهضروا في هاد لي سيستيم
de rémunération. Troisièmement, la question de l'individualisation des rémunérations. Maintenant, deux personnes عندهم نفس le poste واش نعطيو لهم نفس السالير ولا يمكننا نمشيو في الطريق ديال l'individualisation de la rémunération. يعني هاد لي دو بيرسون غادي يكونوا بجوج بهم كيديروا نفس الخدمه ولكن يقدر واحد يكون كيشد اكثر من اخر. وهنا راه هاد المساله هادي سا بوز بروبليم داكوغ ونقدروا ان لي زوبجيكتيف دو لا ريمونيراسيون ما نوصلوا لهمش. علاش؟ لان تو سامبلومون ما هاد لو فيت d'individualiser la rémunération n'a pas été bien implémenté au niveau de l'entreprise. دونك هذا فيما يخص الكاتريام اكس. طبعا حنايا هنايا ملي كنقولوا لي ريسورس هيومان راه كنهضروا على ان كابيتال. ان كابيتال اللي كيلعب واحد الدور مهم في لا كرياسيون دو لا فالور اجوتي. هاد لو كابيتال بحال مثلا الكابيتال ماتيريال اللي كنعرفوه يعني لي زيكيبمون كان اون كونستات او نيفو دو لا كونطابيليتي يعني لي زامورتيسمون. دوك لي زامورتيسمون فين كيصلحوا باش اننا نعوضوا لي ماشين القدامين دي ماشين جداد باش ديما نبقاو محافظين على داك لا كاباسيتي de production ديالنا. Alors بالنسبه للكابيتال ريسورس هيومان pour l'entretenir خصنا نديرو دي فورماسيون لان حاليا مع التطور التكنولوجي اللي كاين عام على عام كيظهروا تقنيات جداد كيظهروا دي بروسيدي جداد وباش الشركه تبقى ديما كومبيتيتيف او نيفو دو مارشي هاد الشركه خصها ديما يعني تنهج واحد السياسه ديال التكوين بالنسبه لي سالاريي ديالها وبالنسبه لي كولابوراتور ديالها باش تقدر انها يعني دير داك لونتروتيان اونتروتينير داك لو كابيتال دو لا كومبيتونس. دونك انا ملي كنهضروا على لا فورماسيون اول حاجه غادي نحاولوا نركزوا عليها شنو كنقصدوا بلا فورماسيون. لا دوزيام شوز اللي غادي نحاولوا اننا نشوفوها جميع لي تيب دو فورماسيون اللي كاينين او فينالمون لا ديمارش دو فورماسيون كيفاش اننا ممكن نوجدوا ان بلان دو فورماسيون حتى لا رياليزاسيون داك لو بلان دو فورماسيون و فينالمون يعني نديروا ليفالواسيون ديال داك لو بلان دو فورماسيون واش وصل الاهداف ديالو ولا ما وصلش الاهداف ديالو. سيزيام اكس اللي غادي نحاولوا اننا نشتغلوا عليه وغادي يكون يعني اخر اكس غادي نخدموا عليه جميع هما يعني هنا جمعنا واحد المجموعه ديال لي تيماتيك. بروميير تيماتيك اللي غادي نشوفوها هاد لا نوسيون دو لا موتيفاسيون لان فينالمون لا موتيفاسيون au niveau du travail c'est un point clé dans la réussite des politiques RH. يعني اذا ما قدرناش اننا نخلقوا واحد الجو اللي هو موتيفون فاوتوماتيكمون هادشي كامل اللي هضرنا عليه يعني راه ما عنده حتى شي معنى. Deuxième point, la communication, التواصل. Principalement, هنا كنهضروا على la communication interne اللي كتلعب واحد الدور اللي هو كبير داخل الشركة. سيرتو إذا نهجنا واحد السياسة ديال التواصل داخلي اللي من خلالها أن لي كولابورا يعني تكون كاينة داك la communication ascendante et descendante. يعني la communication اللي كتطلع و la communication اللي كتنزل. و dernière thématique اللي غادي نشوفوها جميع غتكون بخصوص la législation et la gestion des ressources humaines. هنايا ملي كنقولوا لا جيستيون دي ريسورس هيومان اوتوماتيكمون بالنسبه للقطاع الخاص كيتبادر الذهن ديالنا القانون الشغل. هذا قانون الشغل اللي كينظم العلاقه اللي كتربط بين المشغل والمستخدم. دونك هاد لو جيستيونير دو ريسورس هيومان ولا هاد الديريكتور ولا الديريكتريس دي ريسورس هيومان فهي في اطار ديال التنزيل ديال ديك السياسات الموارد البشريه خاصها تاخذ في عين الاعتبار هاد لا كومبوزونت اللي هي ايسونسيال سافوار لو droit دو ترافاي ولا لا ليجيسلاسيون دو ترافاي. دونك هذا فيما يخص هاد الفيديو الاول اللي كان عباره عن فيديو تقديمي بالنسبه لهاد لو موديل اللي غادي نشوفوه جميع ان شاء الله بحول الله. دونك اذا كان عندكم شي تساؤل شي حاجه ما واضحاش خليوها لنا في لي كومونتير غادي نجاوبكم عليها ان شاء الله بحول الله. من هنا للفيديو القادم نتمنى نلقاكم بالف خير.